السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة همس الليل، صديقي موسى هين بس يعدي بياع البطاطا. نحن هنا عندنا هنا بالمحافظة من الساعة 4:30 مع صلاة الفجر في غن البياع المتجولين، الباعة المتجولين، يعني ما تقدر لا تنام ولا شيء، بدك تقعد غصبا عنك، إذا تصلي وإذا ما تصلي بدك تقعد على قناة على صلاة الفجر. هين وهاي مريم جاية تطبخ. وين مريم؟ تشوف مريم تحب الزراعة. هاي ايوه، هين سوينا نجيلات. ابو شلاش اليوم تطلع على قناتي، تعال روح. يلا جاي تسوين، جاي تبخين نجيل، جاي تسوين جوا جوا جوا، مو تبخين علي. ايوه جوا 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 جوا، وطي ايدك وطي ايدك وطي ايدك. هذا جاري الحداد، احسن حداد بالمحافظة، ما اريد نقرب لانه ما يحب الشهرة.